السلام عليكم بنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم جربت النظام ديال نظام الطيبات ديال الدكتور ضياء العوضي. كنظن راه كلشي دابا كيعرفوا هذا النظام. كيمنع علينا الدجاج والبيض والخضار يا لالا، ولكن كيخلينا ناكلوا الايس كريم. هذه حاجة زوينة عجبتني، جربته اليوم وكنظن غناخذوا نجربوا زعما هذا الاسبوع كامل 7 ايام. وهذا الشيء اللي كليت بكل صراحة غادي نصوروا معكم، هو شي حاجة بسيطة، يعني كل واحد كيمشي على داكشي اللي عنده في الدار. غنشارك معكم الوجبات اللي خديت. بالنسبة للفطور بديت بواحد الفطور بسيط بزاف. خديت واحد توست، من الاحسن انه اولا ماشي من الاحسن، من الضروري انه يكون توست ديال القمح ويكون بالنخاله ديالو، هكا كيكون صحي اكثر. خديت التوست ديال القمح، درت معاه الجبن الاحمر وشوية ديال زيت العود، خديت معاه 3 ديال التميرات بالكركاع وكاس ديال اتاي. كيف ما شفتوا فطور بسيط بزاف. بالنسبة لوجبه الغداء كان اختاريت انني ندير غدا مغربي، بما انه الخضر اللي مسموحة لنا هي بطاطا، يا اما ناخذوها مسلوقة مقلية شوربة كيف ما بغينا. انا بلاصة ما نديرها مقلية درتها في الفران فريت، ولكن هي طايبه في الفران من الاحسن هكا باش تكون خفيفة شي شوية. درت طويجين ديال اللحم كيف ما شفتوا، ما درتش فيه العطريه، فيه غير المليحه والابزار، وفيه بطاطا فريتس ولكن هي في الفران. ممكن انكم تقليوها لان مسموح انك تقلي او لا تاكلي بطاطا مقلية. انا فضلت انني نديرها في الفران، كتجيني هكا احسن وكنحس بها خفيفة شي شوية، ما كتكونش ثقيلة. بالنسبة للخبز خديت معها خبز ديال القمح، لان كيف ما قلت لكم ضروري خبز ديال القمح يكون معجون هكا في الدار، اولا تاخدي داك الطوست اللي كيكون بحال اللي وريتكم في الاول ديال الفطور. اخر وجبة خديت كانت تقريبا مع جوية 7:30 ولا 8، كانت توست حتى هو محمر ديال القمح بالنخاله ديالو محمر. درت معاه confiture ديال ال fraise، نتوما كتاخدوا تختاروا اي confiture بغيتو. خديت معاه كويس ديال اتاي وزويته بلديه. كان هذه اخر وجبة خديتها. فاش خرجت خديت الايس كريم في الليل، كانت اخر وجبة خديت هي او اخر حاجة كليت هي الايس كريم، حيت ما تعشيتش في الدار. المهم خديت الايس كريم انه هو مسموح في هذا النظام. بصراحة هذا النظام جاني سهل بزاف ولكن غريب شي شوية. المهم غادي نكمل فيه هاد 7 ايام ونشوفوا النتائج ديالو ونقول لكم باش حسيت. المهم راه نظام كيخليك كتاكلي حتى كتشبعي، غير هو المسموحات كتاكليهم الممنوعات كتحيديهم. هذا الشيء اللي كاين غادي نجربو معكم كل نهار، غنحط لكم فيديو قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاكم هذا الشيء، ونتلاقاو غدا ان شاء الله فيديو جديد.